حياكم الله معاشر الإخوة، أما بعد، ففي حديث أبي واقد الليثي 3 مسائل انتبه لها يا عبد الله. المسألة الأولى: خطر الجهل بالتوحيد، فإن من كان يجهل التوحيد حري أن يقع في الشرك وهو لا يدري، ومن هنا يجب تعلم التوحيد. المسألة الثانية: خطر التشبه بالمشركين وأنه قد يؤدي إلى الشرك. قال صلى الله عليه وسلم: من تشبه بقوم فهو منهم. المسألة الثالثة: أن التبرك بالأحجار والأشجار والأبنية شرك، وأن سمي بغير اسمه لأنه طلب البركة من غير الله من الأشجار والأحجار والقبور والأضرحة، وهذا شرك وأن سمي بغير اسمه.